السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيان. جيت نشارك معكم واحد الرغيفه كيقولوها الرغيفه الشرقيه. غادي نحتاجو، كتجي واعره زعما الصراحه. غادي نحتاجو واحد القرعه ديال الماء زهر، الماء على حسب، واحد 250 غرام ديال مانكارين غادي ندوبوها، بيضه، دقيق عندنا فورس كيلو، ملحه، نيشه، مايزينا، والزيت القل. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو ان شاء الله. على ما ندوبو الزبده وداكشي نشغل هاني معاكم. ما دوبنا الزبده فيها نحيدو. غادي نحتاجو طبعا واحد الوراقه، اللي ما عندوش الوراقه يدير الدلاك حتى فيهم. غادي نحتاجو للتزيين كاوكاو، لوز، بيستاج، اي حاجه عندكم المكسرات ديروها. غادي نحتاجو هذا، ضروري واحد شويه د العسل. هاد العسل هادي اللي صابت بالتوت والاعشاب كتجي روعه. هما اللي مازال ما صايبهاش يمشي يشوف العسل هذاك التوت واش صايبها، والله الا كتجي زعما يصدقوني كتجي غزاله. صافي هادو اللي تحتاجو للتزيين، يا كاوكاو يا اللوز يا اللي بغيتو، شويه د العسل. غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. غادي نديرو هادي ديال الفورس كيلو، نديرو مليحه كاع معلقه صغيره مليحه. غادي نحتاجو الزبده ذوبناها. نديرو واحد البيضه، غادي نجيبو الماء الزهر، وهاد القريعه كلها شحال فيها؟ كتكون فيها باينه فيها الكريم ديالها، فيها 25 شي غرام ديال 25. فيها 25. كاين القرعه الكبارين كاين الصغارين اللي بغيتو، ولكن حنا غادي نحتاجو غير هذا القدر هذا. غادي نبقى نجمع هادشي. الا جمعت لنا هادشي بركات، ما جمعناش غادي نديرو شويه الماء. ضروري خصها تكون شويه قاصحه، العجينه تكون شويه قاصحه ما تكونش جاريه. غادي نبقاو نجمعو هكا حتى كان الماء غير قطرات. الا كان ممكن غادي تزيدو، الا ما كانش، الا جمعتكم هاد الخليط هذا جمع لكم بركات صافي سالينا. الا ما تجمعش غادي تزيدو غير شي تقريبا هكا غير بالمعلقه ولا باش ما تجرناش العجينه خصها تكون قاصحه. المهم حنا غادي نبقاو نجمعو العجينه ديالنا حتى نجمعوها ان شاء الله. راني معاكم في التزيين ديالها. الماء عكناها، المهم غير الماء تقريبا 2 معلقات اللي زدت الماء، 2 معلقات. كنبقى نعلكها ونجمع حتى كنجمعها مزيان. ها القوام ديالها خصها تجينا شويه قاصحه، ماشي قاصحه بزاف. كتبقاو تجيبوها بيدكم كتعلكو مزيان شويه، ماشي شويه، مش كتعلكوش بزاف. من بعد تخليوها طارح مزيان واحد ربع ساعه كاع، الى ربع ساعه نص ساعه على حسب نتوما اللي مزروبينش بها.
من بعد غادي نشوفو طريقة العمل ديالها ان شاء الله. يلا حتى ان شاء الله نخليوها طارحة انا معاكم. ضروري خصنا نغطيوها بالسلوفان وصافي باش ما تبقاش ما تيبسناش. بما جبنا العجينه ديالنا طرحت، طلقناها هكا بالدلاك على حسب الرق ديال الماكينه. واللي ما عندهاش لاباري تبقى ترققها طويها هكا، ترققها بزاف هذا راه مازال غادي تتوسع. حنا دابا في الماكينه غادي نديروها شويه، راكم عارفين الماكينه عندها هذه المسافه صغيره ما عريضاش، غادي نديروها غير على حسب المسافه، ولكن كتهنينا الدلاك دابا غير باش مجرد باش نطلقوها باش تدوز لنا في الماكينه. من بعد انا ما وريتكمش هذيك، الا جاتكم الله عليك شويه قاصحه واعره، غادي نجيبوا العجينه ديالنا هذه اللي درنا ما صايبتهاش، نفلت لكم هاد شويه، كنقطعوا بالطريف ونبقاو نعلكو هكا، نعلكوها حتى كندير المهم كنعلكوها حتى كنخليوها بحال الباكيطات مزيان غير طريفات باش كتسهل علينا المأموريه وصافي. كنبقاو نعلكوها مزيان هكا مزيان بيدنا، نعلكوها من بعد كنديروها هنايا، نجيب واحد السلوفان هكا كنخليوها طارح شويه كتولي رطبه. شتي علاش حنا قلنا نديروها قاصحه؟ حيت كتولي ترطب لنا وما كتاخدناش مايزينا بزاف. ملي كتكون قاصحه ما كتاخدش مايزينا بزاف، ولكن الا كانت خفيفه غادي ديروا مايزينا بزاف وما غاديش تجيكم مرقه مزيانه. ملي كنديروا حنا قاصحه شويه على حسب باش كتجينا مرقه، ما كتاخدش مايزينا بزاف. مايزينا هي النشا تاكم عارفين. ممكن كنبقاو هكا كندوجوها بهذا من بعد كاينه نديروها بحال هذا صافي. الدلاك غير مجرد باش كيبسطها لنا شويه باش دوز لنا في الماكينه. من بعد الدلاك ما كنحتاجوش. كنبقاو نرقوها حتى نديروها حتى ليها، كنبقاو غاديين حنا كنرقو حتى كامل. كتكون قاصحه لعبي فيها كي بغيتي. ما كتلصق ما والو غير شويه. شتي انا الطاوله عندي شويه صغيره، يعني كتعندكم الطبله نتوما تقدروا ديروا المسافه اللي بغيتو. صافي كنبقاو نديرو النشا بحال هكا، كنديرو النشا كتمشيو كطيبو. المهم تكون رقيقه، قد ما كانت رقيقه معلوكه شويه مزيان وشويه قاصحه غتجيكم تبارك الله. هكا بقات تمسحو داك اللي زائد تبقاو تزيدو في هاد الجهه باش كتبقاو غادي وانتوما كتجبدو حتى
بغيتوها كبيره بزاف كتكثروا في الدوران. بغيتوها صغيره المهم صافي حتى هنا غادي نحبسو. صافي غادي نحبسو دابا هكا. غادي نقطعو هاد الزائد، غادي نقطعو على حسب العرض اللي بغينا. انا غادي هكا تقريبا واحد السنتيم عندي هنا، ولا شي سنتيم وشي حاجه. كتمشيو مقادين وصافي هكا. كنشدو هذا الزائد هذا كنحشيوه هنا في الوسط هكا، كنقطو كندركو بهذا نحطوه في الوسط ندركو هكا. ممكن نديرو هكا كنستمرو حتى كنساليو، ولكن هادو ملي غادي نساليوهم ديما عندنا واحد السلوفان ونجمعو فيه، ولا شي خنشه الميكا ولا اللي كاين هكا. كنحشيو هذا هنا لداخل نبركو. ضروري الخنشه الميكا ولا السلوفان، المهم اي حاجه يبركو عليها شويه. كنستمروا هكا في العمليه ديالنا حتى كنساليو. اللي ما عندهاش لاباري هذه تاع التوريق كتمشي معاها، المهم نقطع شويه هاكا كترجع دقيقه هادي كتبان منها. يعني كتمشي ديك الساعه كتلوي، كتمشي هكا كتلوي بالطول، كتمشي تلوي على حسب الطول ديال العجينه اللي تلقت، كتلوي حتى للتالي. ولكن تشوف العرض اللي بغات. بحال دابا هادو غادي يجيونا صغيورين، ولكن الا زدتو غلطتوها بزاف غادي تجي الحبه ملي غادي نبغيو نقليوها مازال غادي نطلقوها بالدلاك، يعني ترجع لنا شويه كبيره. الا درنا هاد الاخرى درنا هادو كبارين ملي غادي نطلقوها غادي تجينا كبيره بزاف، يعني كبيره بزاف ما غاديش تجي مزيانه. من الاحسن غير هكا وصافي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها. اللي ما كانش فاهم شي حاجه ولا شي حاجه قولوا لنا في التعليقات، انا ان شاء الله ندير حسن الظن ديالكم ان شاء الله. المهم غادي نستمروا هكا حتى نساليو. انا تقريبا ساليت، بقات لي غير وحده هي هادي. انا غادي نكملها معكم باش نزيد نفهمكم مزيان. كنضربوها بالدله حتى كتولي رقيقه بحال هكا. نديرو هاد كتكون شويه هادو كدوز الغليظ، من بعد كندوزو رقيق. المهم حتى التالي ديال النمره التاليه رقيقه. حتى كتصبينا عرفتي انا دابا ساليت. هما كيجيو صغيورين ولكن كيسربيونا. ندوزها على صبعة عندي هي رقيقة. منخليوهاش نديروها كبيرة، منخليوهاش تبقى محشية هنايا باش متعجنش وصافي. صافي نديرو الخبز سخون. يعني داك النشا تقريبا ها هي فيها
180 غرام، شتي 180 غرام. درت لنا هاد الكيلو ديال المايزينا، هادي الرغيفه. بقى غير هاد الشيء اللي بقى لي ديال المايزينا، غادي ندوز ليه هاد الشيء هذا. غادي ندير هكا. هادي جاتني صغيره، يمكن لي نزيدها نزيد لها شويه من هنايا هكا. وواحد الطريقه اخرى علاش بغيت نعرض معاكم، بصح كيتسمى كيتشكاو لي الصوت عندي شويه. ملي نكونو كنلويوها ما نزيروش، المهم غادي نلويو ونمشيو غير هكا بشويه، غير هكا على راحتها. لان ملي زيرنا غادي نكونو كنقليوها، ما غاديش تبغي تعطينا داك التوريق ديالها، تبقى مزيره. هي غادي نلويو، هي مجرد ما كنديرو هكا ديك اللويه الاولى صافي كنمشيو هي كتمشي راس على حسابها. شتي كاين اللي كيكفر، لا متزيروهاش، غير هكا. ان شاء الله تكون النتيجه مزيانه وفاهمينها. شويه على الصوت، انا الصوت ديالي هكا كنهضر ما فهمتش حتى نشوف المشكل ديال الصوت علاش كيجي هكا من الاخر. مع الصداع شويه، سمحوا لنا الصداع ديال الطريق. كان ليا نصايبها لكم لتحت في الجرده لتحت. المهم الا ما فهمتوهاش ولا حاجه يقولوها لي، والله مستعده نعاودها لكم نديرها لتحت الجريده لتحت. ما كان لا اللي يصدعنا لا والو. هادي بركه عليها ديالها. المهم غادي نمشيو كنقطعو. تقريبا واحد السنتيم وشويه باش كيتينا. علاش قلت لكم انا ما تسرفوهاش بزاف في التلويه، شتي باش كتبقى هاد المسافات الخويه هكا باش كتعطينا التوريق. شتي هذا هذيك التالي ديالها هو هذا، كنمشيو هنايا كنبركو هنايا بركو. المهم حتى كنجمعو 3 ولا 4، كنشدوهم بحال هكا 4 أو 5 ولا اللي بغيتو، كنشدوهم ونبركو عليهم هكا، كيبقاو هكا. ولكن راه متخافوش، المهم كنبقى مستمر هكا حتى كنسالي. تقريبا انا راني ساليت، بغي هاد الحبه التاليه بغيت نفهمكم شويه فيها مزيان على حسب التلويه باش ما تكونش مزيره، على حسب النشا شحال خصنا نديرو منه. علاش قلت لكم انا العجينه تكون شويه قاصحه على حساب باش ما تاخذلكمش مايزينا بزاف، ولا درتو مايزينا بزاف حتى في الوكو ما كتجيش زوينه صراحه. يعني ديروها شويه كما قلت لكم هكا، وهي كتبقى لكم العجينه. شوفوا العجينه كي كدير شنو قلت لكم. دابا هاد الورقه حسن. بعد ما سالينا درنا الزيت ديالنا تسخن، كنجهدو شويه الزيت تسخن، من بعد كنقصو البوطه كنخليوهاش مجهده. كنديرو واحد اللعيبه هنايا بعد تاع العجينه، شويه د العجينه ملي كنشوفوها هكا طلعت صافي كنعرفوها راه تسقيت، راه الزيت سخنت. من بعد كندير واحد السبيره، كنديرها تحت فوق منها حتى الصفايه باش داك الزيت كلها واخا كتشرب لنا الزيت، راه ملي كنديرو هاد تقطر كل هذاك الزيت كتهبط، راه ما كتبقاش، كتولي الرغيفه ناشفه. ما نقدرش نقول لكم تجربوها وعادي تردوا عليا الخبر.
المهم ها هي فينا ديالنا تكون طرحت، كنجبدوها بوحدها. هي شفتها راه ما كتلصق ما والو. المهم ما تخليوهاش هكا تقولوا نخليها. الا كنت درتو لها هكا هاد اللعيبه، لا كنتو غادي تقليوها داك الساعه. الا ما كنتوش غادي تقليوها غير بلا ما ديروا لها هكا، غير كل وحده ديروها بوحديتها. المهم حنا غادي نشوفو نديرو معاكم وحده، غادي نديرو هكا الاول هكا حتى للتالي، ما نقلبوهاش، خليوها غير هكا. كنمشيو مع الطرف هكا. شكون قلت لكم ديروهم صغيورين؟ بسم الله. تبقى هي كتقلى، نتوما كتطلعوا فيها تبومبيوها هكا تهبط وتطلع بشي فرشيط هكا، تهودوها وتولي تطلع، تهودوها وتطلع هكا مع الطرف. تكب عليها مزيان. صافي غير مجرد ما كطلع لنا هكا مزيان نقلبوها صافي وخليها. مثلا نعاود معكم الجوجه، ما تقلبوهاش ديما البلاصه اللي ضربتوها تبقى هكاك هكا. هكا حتى كتقلى، هي كتنفخ صافي قلبوها. هكا هكا كتنفخ صافي قلبوها صافي. خليوها ديك الساعه تبقى تقلى على خاطرها. حنا اللي نجيب هاد النهار سخون، يا هاد النهار العافية. ماشي باش صافي السمك ديالنا متكونش رقيقة بزاف، شوية. إلا جهزتو عليها البوطة بقات الزيت سخونة، حيت كطيب مخطوفة كنقولو حنايا، كطيب مخطوفة وما كتعطيناش التبرك من داخل، ما كتعطيناش داك التقرميش. داكشي علاش حنايا كنجهدو شوية البوطة من بعد كنقصوها. ضروري هاد الخدمة هكا ديال إلا قلتو غير خديتوها وخليتوها ما غاديش تعطيكم نتيجة زوينة. هكا خصكم تبومبها تحت الزيت وتطحن هكا حتى كتخرج، من بعد قلبوها هكا دغيا. وغادي نستمر هكا حتى نساليو الرغيفة ديالنا كلها. ان شاء الله نوريكم عاوتاني التزيين ديالها ان شاء الله.
ما شاء الله جات غزالة. نستمر هكا حتى كنكملو الشكل النهائي. ها هي كيف هادشي دايرة العلوين ديالها. إذا إن شاء الله تاني هي كتقطع صافي حتى إن شاء الله الشكل النهائي ونطلقها. الشكل النهائي ديالها يعني هادو اللي دابا كنديرهم في السوبيرة وديروها في الكونجيلاتور تبقى لكم حتى عام، مكداش كتبقى بالتقرميشه ديالها بكلشي. اللي مبغاش يدير لها، انا ما غاديش ندير لها كلشي لان ما غادي ندير غير اللي غادي نستحق، واللي الاخر اللي ما غاديش نحتاجو كنديرو في الكونجيلاتور. كنديرو في حتى هكا تقدروا ديروه في الكونجيلاتور في المجمد. ديرو في المجمد بهذا ديالو بالعسل بهذا المكسرات، ولكن غادي يبردو لكم هادو شويه كيبردوهم مع التجميد. هادو لا خليهم هكا ديروهم في الكونجيلاتور وخليوهم واخا يجمدوا واخا يبقاو حتى عام، ما عندهمش مشكل، كيبقاو زوينين الصراحه. كيحطوا القماشه ديالهم بحال اللي عجبتهم مثل المقله. يعني ها الشكل النهائي ديالهم. كيجيو مرقين ومقرمشين وعرفتي غير مجرد واخا حتى اللي ما عندوش سنان ياكلهم. هي كتزهد. انا ديالتها وحيده بخساره شي فيكم. شتي تبارك الله كتجي واللذه ديالها ما نقولكمش. راه كتجي اللذه وكتجي المذاق وكيجي عرفتي هي شويه فيها التماره. ايوا ما تبخلوش علينا راكم عارفين. هانتوما حنا درنا اللي قدينا عليه والحمد لله. مازال ان شاء الله الخير القدام. قبلوا علينا واللي ما فهمش شي حاجه ولا حاجه على حساب الصوت اللي كيتشكاو لي منه، انا ما نعرفش واش من الصوت من عندي انا ولا من التليفون. حتى ان شاء الله دابا نريكلو هادشي الامور ما تبقاش هكا. المهم قبلوا علينا ما تنساوناش وابونيو معنا. يلا تهلاو.